يا حبيبي. يا حبيبي يا حبيبي، الليل والسماء ونجومه وقمره، قمره صغره، وانت وانا يا حبيبي، انا يا حياتي انا. كاتبني الغالي وبالخبزه. حبيبي مخرجنا الغالي، شلونك؟ شلون صحتك؟ سلمان حبيبي، شلونك؟ شخبارك؟ شنو عم هالايام؟ يابسة، لا فكرة لا سيناريو. اي ودعت دريت الايام كلش مشنا. انت تعرف الناس تدور حدث اجتماعي، مثل وحده قتلت زوجها او واحد قتل زوجته، وبهذا الحدث تحوله مشهد ويصير ترند. شنو السالفة سلمان؟ يعني هسه انت منتظر وحده تقتل رجلها لو واحد يقتل زوجته يلا تكتب فكرة؟ بيش متفائل العالم يا سلمان؟ دريد دريد دريد، من المجتمع البعض يحب هيج محتويات، وهاي المحتويات ماخوذة من حياتهم، وبهاي راح تصعد مشاهداتك والناس تتفاعل وياك. يعني هي صارت تنقل شيء سلبي للمجتمع حتى تركب الموجة وتصير ترند الاول ويصعد الكاتب سلمان. ابلع. الشيء الايجابي بتحكي عنه راح تحصل بيه عليه بس اعجاب واحد، ويعلقوا لك بس اثنين، هي امك وابوك، ويكتبوا لك يا رب الزوجة الصالحة، ومن تتزوج يطيح حظ حظك. ادري ايش اقول لك، هي هم خربت من انت صرت كاتب. هسه فهمك، بس اعطيني شوية مجال لين حلقي يبس ورد ناكل لنا شيء. قرصان قرصان قرصان. اساتذتنا شلونكم؟ شو اخباركم؟ يلا عمي الساحة وصارت لكم، شوفونا بدعكم، المحتوى هابط وشالوه. انت خوش قرصان. استاذ صدقني مليون وماكو ذوق للعام، عالم صدق تخبلت. قرصون خوش قرصون ومهذب ورقيق. انا اسف عليك استاذ، انت بس تامرني. ايش تشرب؟ ايش تاكل؟ لا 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 انا ما اشتهي شيء، بس اريد بس قهوة. بطل سوالفك هاي، وتشوفون انا مثقف واشرب القهوة، وقبل لا انام اسمع اغنية ام كلثوم الحياة حلوة. تفز الصبح تلقى جواربك مشققه. الله، شايف من اسمع ام كلثوم انسى روحي وقبل انام، ويا عطر الغرام بالحلم لما نلتقي. وعطر جواريبك شلونهن وانت ملتقي؟ خاش اغنية مو؟ كيف الله يبلعني؟ بش بش بش. هذا اجى ركشنات ببالي لازم اكتب. تبين صدق كذي طلع محتوى الهابط وجانا محتوى الجواريب. سلمان رمضان جاي ولازم تكتب عمل قوي، ترى ما عندنا وقت. لا تصير مثل القرصون مزين لحيته بموس جوليت صار 4 اشهر ما مبدلها. اكو قنوات وجهات هي من تتصل عليك وتقول لك اريد هيك فكرة وهيك فكرة، اما اذا انت تقول لي انا اريد اكتب، لا هنا ما حد قلبك بزبان. حسب ما يردون هم وعلى مزاجهم. بس ليش؟ هسه انت هنا شنو؟ صرت كابتن او عبرت مرحلة القرصون. حبي شوف، اكو اجندة بالخارج وبالداخل ومخلين ناس على موضوع الفن وراسمين اهداف للتخريب. ليش يسوون؟ وليش مخلين اجندة؟ والفن شو له غرض؟ ترى ما جاي افهمك، وين التخريب بالموضوع؟ هسه انت هنا شنو؟ عبرت مرحلة الكابتن، رجع صرت قرصون. يا اخي انت مصر تبقى قرقوزي، يا اخي افتح الدبغليه مالتك ويا هاي. شوف، اكو من المسؤولين الكبار عندهم ناس وشخصيات تابعين لهم يتحركون بأوامرهم، ومن هذول الشخصيات عندهم أفكار دينية وسياسية. وين يدمجونها؟ يدمجونها عن طريق الفن، والمسؤولين الكبار عليهم يدفعوا لهم مليارات. هسه انت هنا شنو؟ شبكت عندك، بس ما يخالف راح افهمك اكثر. شوف حبي، اكو شغلات دينية قبل بالتاريخ يعتبروها طائفية، وين وظفوها؟ وظفوها بالمسلسلات قبل رمضان. شنو يعني؟ يعني صيد بماء العكر. راح تقول لي ليش؟ حتى يهججون الشارع. وهم راح تقول لي ليش؟ حتى ماكو استقرار. وهم راح تقول لي ليش؟ حتى يصير تخريب بالمنطقة. يعني شنو؟ يعني الاستفادة منه. Business. الشغلة مو حب بالفن، الشغلة موضوع سياسي قح. وصلت الفكرة؟ وصلت الفكرة. زين والحل شنو؟ وانا عندي حل، تروحون للبيت وتقابلون الصوبه، تروحون يم جهالكم احسن لكم. وش انتم قاعدين هنا؟ عافية قرصون، انت مهذب ورقيق ودوم الطب بالسالفة صفح. عيوني المكان حجز وانتم صار ساعة قاعدين هنا، حتى شاي بالروح ما نزلتوا، بلا زحمة عليكم فرغونا المكان. دريد حتى تلومني، تريدني اكتب والمشاهد مالتنا هذا القرصون. حبيبي احنا قاعدين قاعدة فنية، وهذا صديق الكاتب وانا المخرج، بعد يا حفلة. لا تقول لي كاتب ولا تقول لي مخرج، بهالوقت عندك فلوس تبقى، واذا ما عندك فلوس تفضل برا، خلي الضيوف تقعد. مع الاسف ماكو هيك قيمة للكاتب وللمخرج، مع الاسف. للاسف ما عندنا قيمة، عندنا بس تمنة. ايش تحجون انتم؟ هالوقت وقت مصاري. مشينا، هي خربت والوضع تايه. والله قديم هاي العالم، عالم دو فلوس وذول يدورون فن تهي بهي.